صبر روح، ما كاين les prix باك خويا عايش. صبريه. الحمد لله لحقت بال live اول مرة. هيا مالا كثري les commentaires و partage كي لحقتي اول خطره بال live. بسم الله يا ربي، بسم الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كثروا لنا ال partage les commentaires كيما راكم تشوفوا خاوتنا، سلعه جديدة كامل الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، سلعه جديدة كامل، اسوام خاوتنا في متناول الجميع. ربي يعيشك جوري المقلشه، حيي لي بوزيد، تحياتنا اخي بولعراس، بولعراس اسلام تحياتنا، بارك الله فيك، ربي يعطيك الخير والخمير خويا العزيز. خاوتنا les commentaires وال partage، نعطيكم الاسعار، live خفيف ظريف كيما راكم تشوفوا خاوتنا. هذا وين خلصنا، والله لا خلصنا خاوتنا، حنا اللي خلصنا مش خلصنا، حنا اللي خلصنا. كثروا لنا ال partage les commentaires، ال quantité خاوتنا راهي متوفرة من اي produit راح نعطيو خاوتنا راه متوفر منه la quantité، باه الناس اكل تلحق والناس اكل تدي والناس اكل تدعينا دعوه الخير، دعوه زينة خاوتي. مساء النور سي بوزيد كمال ابراهيمي، تحياتنا لك العطيره خويا. خاوتنا كثروا لنا ال partage les commentaires، خليونا نعطيكم الاسوام خاوتي. الله يبارك، بسم الله يا ربي العزيز. نبداو لكم بالسكريه هذه خاوتنا، نبداو لكم بالسكريه هذه. les commentaires خاوتنا، كل واحد راه يتفرج فينا يعطينا commentaire زين خاوتنا، يطلع عندنا ال live، طاقيونا خاوتكم حباباتكم صحاباتكم فاميلتكم. الله يبارك خاوتنا. الحجم تاعها شوفوا الله يبارك قد ما قاد الحجم تاعها، سكريه روعه الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. السعر تاعها قد 20000، la quantité خاوتنا راه كاينه، السعر تاعها 20000، 20000، 20000 الله يبارك. les commentaires، les commentaires خاوتنا باه يطلع ال live، باه ليه نكملوا ال live. بارك الله فيكم. نبداو منا السكريه خاوتي 20000، 20000. السكريه بهيونه بزاف، الحجم تاعها خاوتي كما راكم تشوفوا فيها، حجم راهي كبيرة ماشي صغيرة، الحجم راهي كبيرة شوية، هاي هنا في دي تبان السعر تاعها 20000. عندنا هذه حجم صغيرة شوية، ها هكذا باه تبان لكم، هذه حجم صغيرة شوية، السعر تاعها قداه 17500، هذه 18000 زوج ب 35، 18 زوج ب 35، هذه 20000. جبنا لكم الطاس خاوتنا هذا تاع الجي الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. السعر تاعو ثاني باطل بلاش خاوتنا، 43000 فقط، السعر تاعو 43000 فقط. هذا والموديل هذا ثاني كيف كيف خاوتي، السعر تاعو 43000، 43 43، هذه 18 زوج ب 35، وهذه 20000. الله يبارك، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. جبنا لكم خاوتنا كاس تاع حليب، تاع سخانه، تاع tisane، تاع حليب، تاع اي حاجة كيما راكم تشوفوا فيه الشكل تاعو كي داير خاوتنا روعه. السعر تاعو هكذا 6 ب 55000، 6 ب 55000. الله يبارك. ال live راه في 111. les commentaires خاوتنا، يلا كل واحد راه يتفرج فينا يعطينا ال commentaire زين باه نكملوا لكم les produits يبقاو لنا هكذا. 55000 فقط هكذا. عندنا الطاس حجم كبير خاوتي، هذا راهو عملاق خاوتنا، بسم الله ما شاء الله. شوفوا الحجم تاعو قدامه، هذا كنا نبيعوا فيه من الاخر، كنا نبيعوا فيه 25000 الحبة، ومازال عندي في الحانوت من هي هكذا. هذه سلعه جديدة، سومه جديدة خاوتنا، ادعيوا لنا غير دعوه الخير. هذا ما كان، ها هذا هكذا 20000 خاوتنا، حجم كبير خاوتي تاع الجي الله يبارك، تاع صحاب القهاوي، صحاب des restaurants الفخمه. هاو كاس الله يبارك كما نقولها طاس الله يبارك روعه. السعر تاعو 20000، 20000 الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. نجيكم للطبسي خاوتنا، هذا راهو بالاحجام خاوتنا، كيما هذا راهو حجمه كبير، هذا اللي كيما كنا نبيعوا فيه ب 15000 كروز هكذا، ها هكذا. الخشن تاع الزجاج تاعو شوفوا الله يبارك، الخشن تاعو خاوتي راهو كيما نقولوها الله يبارك، بسم الله ما شاء الله روعه. السعر تاعو 10000 فرنك، هذا 6 ب 60000، 10000. عندنا هذا كيفو نفس الريشة خاوتنا، هو في الحجم الصغير، هذا في الحجم الصغير، السعر تاعو قداه 3 ب 20000، هذا خاوتنا 3 ب 20000 فقط. هذا 3 ب 20000. عندنا الموديل هذا، شوفوا كي داير، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، روعه. هذا اكثر من هذا حجمه، شوفوا الحجم خوتنا باش تعرفوا برك. المهم هذا راه 3 ب 20، هذا 3 ب 25، يعني 6 ب 50000، 3 ب 25000. عندنا هذا الموديل هذا 3 6 6 ب 28، 38، 6 ب 38، 7000 فرنك الحبة خاوتي. شوفوا قد ما قاعد، الله يبارك، تاع مكسرات، تاع حميس، تاع يصلح لاي حاجة هكذا. هذا 3 ب 20000، 3 ب 20، 6 ب 38000، 6 ب 38 هكذا، 6 ب 38، 3 ب 20000، 6 ب 40000. هذا 3 ب 25، 6 ب 50، هذا 10000 فرنك، 6 ب 60. عندنا هذا قلنا لكم خاوتنا 20000 فقط، او عندنا منا في الحانوت نبيعوا فيه 25000، اليوم راهو 20000 خاوتي. من اي حاجة رانا قاعدين نعتوا فيها راهي كاينه منها la quantité، الناس الكل تدي والناس الكل تستفاد باذن الله من التخفيضات تاع تحطيم الاسعار هكذا خوتي. هذا 6 ب 55، الكمية ثانية راهي كاينه، بسم الله ما شاء الله، كلش ب la quantité. عند تحطيم الاسعار تلقاو غير quantité خوتنا، له بان الناس الكل تدي. 43000، هذا 43000، هذه 17500 وهذه 20000. نجيب اروح نشوف دقيقه، نجيب افتح لي هذه لهنا l'affaire هذه نشوفها. اروح، هذه راهي خريده لهنا خوتنا، دوك نفتحوا لكم تشوفوها، نشوف مع بعضنا، دوك نفهمكم الاستعمال تاعها وشنو. voilà، هذه راهي solde خاوتنا، ال quantité راهي ما كانش كاينه خاوتي، 36 حبه. جبد لي حبه تشوفي بينامنا، جبد لي حبه تشوف. ال quantité راهي ما كانش خاوتنا، كاينه غير 36 حبه فقط. هذه خاوتنا فيها الالوان، فيها ال marron، فيها الامورات. المهم دوك نعطيكم الاستعمالات تاعها خاوتنا الوقت تستعمل. هذه خاوتي ها هذه تستعمل كيما نقولوها ديروا فيها les télécommandes، les portables تاع les télécommandes. هاي كي دايره، الالوان راهي فيها خاوتي، راهي فيها ال noir، فيها ال blanc، وفيها ال marron، وفيها الروج، فيها cinq couleurs كما راكم تشوفوا فيها هكذا، فيها خمس الوان. هذه تاع les télécommandes، تحبوا ديروها في الكوزينة كما نقولوا ديروا فيها المغارف، الفراش، الامورات. ال matière تاعها خاوتنا راهي فوركس. تحبوا ديروها كما نقولوا فراش، المغارف، الامورات تاعكم. هاي قد ما قاعدة الحجم تاعها حجم كبير، هاي قد ما قاعده، الله يبارك. تحبوا تصنعوا بها كما نقولوا تخبي ديروا فيها les télécommandes تاعكم باه ما يتفضلوا. كيما هنا عندنا في الدار عندنا problème تاع les télécommandes تاع الديمو ولا تاع التلفزيون ولا تاع ال climatiseur هكذا، هنا تحطي فيهم كما نقولوا اموراتك. السعر تاعها خاوتنا هذه راهي باطل بلاش، هذه السومه تاعها 15000 فقط، هذه 15000 صابر 15000. هذه راني شريتها solde، الكمية راهي ما كانش خاوتنا، راهي كان غير 36 حبه، هذا ما كان 36 حبه، كاينين ثلاث كراطن، هذا ما كان. السعر تاعها 15000 فقط هكذا خاوتنا. مرحبا بكم خاوتي. لا اله الا الله محمد رسول الله. كي العادة والعوايد، هذا واش كاين دوكا خاوتي. غدا ان شاء الله جديد راهو كاين ثاني خاوتنا، راهو كاين جديد غدا ان شاء الله بقوه. قلت لك الصوت ما كانش صح، الصوت ما كانش يعني من الصباح وانا مبرحه مخلوقه، ما تخرعينيش عايشه، راني عندي قريب 5 دقائق وانا قاعد مبرح. صبر 15000. اروحوا ديروا لنا les prix. بلال اروح تشوف marqueur، ها marquer لي les prix خويا، marquer لي les prix. ابدا من ثم. 3 ب 25، شوف دير 3، اكتب 3 هكذا 25، très bien. روح 3 ب 20، 3 ب 20، 3 20000، voilà très bien. هذا 6 ب 38، 38، هذا 10000، 10 10 برك 10، c'est bon. هذا 20000، هذا 55، 55. قلت لك الصوت ما كانش، شوفوا لنا ترى خاوتنا الصوت ما كانش. طاس 43 في موضوع في زوج 43 43. كاين الصوت، ام اماني قالت لك كاين الصوت، تسمى يعني انت اللي عندك problème في ال son اختي العزيزة في التليفون تاعك. 17500 دي نروح ديرها 17 هذيك 20000 منين 20 20000. الصلاة على النبي الحبيب. زيد لنا ticket، ها اروح دير لنا ticket لهنا، ديرها 15 هذه، دير لنا ticket، راك بلا ticket، ديرها 15. السلام ورحمة الله وبركاته. تربح في الامان، تربح في الامان. الله يبارك، ربي يحفظكم خاوتنا، مرحبا بكم خاوتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العزيز 70000 aciérie 4 pièces، ايه aciérie ب 70000 4 pièces.